السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف نبدأ في إنشاء التطبيقات؟ تطبيقات الأندرويد أو تطبيقات ال iOS. يمكننا تقسيم التطبيقات إلى نوعين أساسيين. النوع الأول هو إنشاء التطبيقات التقليدية مثل تطبيقات الواتساب والفيسبوك، تطبيقات الطقس والتطبيقات التعليمية. النوع الثاني هو التطبيقات الخاصة بالألعاب. إذا كنت تريد تعلم إنشاء التطبيقات التقليدية فأشهر البرامج الذي يمكنك استخدامها هو برنامج أندرويد ستوديو. وفي برنامج أندرويد ستوديو يمكنك استخدام أحد الأدوات الثلاث. الأولى استخدام لغة جافا، وهي لغة عريقة ومشهورة وتستخدم في إنشاء تطبيقات سطح المكتب وكذلك إنشاء تطبيقات الأندرويد. الطريقة الثانية والأحدث هي استخدام لغة كوتلين. تمتاز لغة كوتلين بأنها لغة أحدث من لغة جافا، وهي اختصار لأكواد لغة جافا، ويشبه استخدام لغة كوتلين استخدام لغة جافا بنفس الطريقة. يوجد ملفين XML للتصميم وملف Activity لكتابة الأكواد البرمجية. فلغة جافا ولغة كوتلين بنفس الطريقة لإنشاء التطبيقات، والاثنان ينشئان تطبيقات أندرويد فقط. الأداة الثالثة لإنشاء التطبيقات هي استخدام أداة فلاتر. وفي أداة فلاتر يتم استخدام لغة دارت. تمتاز فلاتر بأنه يمكنك إنشاء تطبيقات الأندرويد وتطبيقات الآي أو إس في نفس الوقت، ولكنها تختلف عن جافا وكوتلين في طريقة إنشاء التطبيق. كل ما عليك الاختيار اللغة المناسبة في الثلاث. وهنا يظهر سؤال: ماذا لو كنت أكره إنشاء التطبيقات أو كنت مبتدئ وأكره كتابة الأكواد؟ توجد طريقة أخرى لإنشاء التطبيقات، وهي استخدام المواقع الجاهزة مثل موقع اب انفنتور وموقع كودلار. ويستخدم طريقة البلوكات في إنشاء التطبيقات، وهي طريقة سهلة لا يحتاج فيها المستخدم أو المطور إلى كتابة الأكواد. فالأكواد جاهزة على شكل بلوكات، هي لا تحتاج لبرامج. كل ما عليك هو استخدام اتصال بالإنترنت. على العموم سواء استخدمت لغة جافا أو لغة كوتلين أو لغة دارت وأداة فلاتر، أو حتى استخدمت المواقع مثل اب انفنتور وموقع كودلار، فكلها نفس القواعد البرمجية. فإن تعلمت استخدام لغة جافا فأنت قريب من تعلم لغة كوتلين، وإن تعلمت لغة كوتلين فأنت قريب من تعلم لغة دارت. وإن تعلمت تصميم التطبيقات بالأدوات أو المواقع الجاهزة فأنت أيضا قريب من تعلم لغة كوتلين ولغة جافا ولغة دارت وتعلم إنشاء التطبيقات. فلا تقلق. الطريق الثاني لصناعة التطبيقات وصناعة تطبيقات الألعاب. إذا كنت من هواة صناعة الألعاب الاحترافية والتي تتمتع بجرافيك عالي أو بحركة أو باستخدام الشخصيات والكاركترز، فالأفضل لك أن تستخدم محركات الألعاب، وأشهرها محرك يونيتي ومحرك جودوت. وقبل أن تبدأ في استخدام محركات الألعاب عليك أن تعلم مميزات كل محرك ألعاب وعيوبه. فبعض محركات الألعاب ليست مجانية بشكل كامل مثل محرك يونيتي. أعتقد الآن أن المبتدئين أو الراغبين في تعلم إنشاء التطبيقات قد وضحت الصورة لهم، وفي حالة وجود أي أسئلة أو استفسارات اكتبها في التعليقات وسيتم الرد عليها أو عمل فيديو في حال الحاجة لذلك. ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك آخر الفيديوهات. لا تنسى أيضا اللايك والشير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.